حققت الحلم ديالي والحلم ديال الجيل ديالي اننا نذوقوا الفخده العجيبة ديال توم اند جيري اللي مقرمشه من برا ومعلكه من الداخل. اول حاجة كناخذ ثلاثة ديال البطاطات متوسطين، كنقطعهم مربعات ونديرهم يتسلقوا في الماء والملحه. كنجيب هنايا الركيبات ديال الدجاج وغادي نحيد ليهم الجلده. استعملوا كلينيكس غتعاونكم في هذه العملية. في واحد الكاميله كندير خويط ديال الزيت وغادي نقلي هذوك الركيبات مزيان وغادي نزيد ليهم العطريه بقاو اسفل الفيديو ونسلقهم. ممكن تسلقوهم عادي. انا هذاك الماء فاش كيتسلقوا كنخليه حتى كنديرو في les soupes، كيعطي واحد البنه خطيره. هنايا بطاطا معستها والدجاج فرتتو مزيان وقطعته، العظام ما ترميوهمش. غادي نخلطوا الدجاج مع البطاطا مع المعدنوس والعطريه اللي تلقاو اسفل الفيديو، وغادي نجيب الجبن موتزاريلا اللي غادي يعطيني البنه والتعليكه في هذه الوصفة، ميلكا ديال كاستروميكس اللي 100% من الحليب. كنزيدو على الوصفة ديالي وكنشكل منها كويرات، كنعاود نديرو لداخل، ندير العظم ونشكلها على شكل فخيضات بحال هكا اللي يكونوا مهبرين بحال ديال توم اند جيري. ندوزهم في الدقيق، في البيض وفي la chapelure، وغادي ندوز نقليهم من بعد ما نكمل الكمية كاملة. ضروري الزيت تكون سخونة باش ما يتحلوش لكم في الزيت. ومن بعد كنقدموهم دافين ولا سخان، كيجيو مقرمشين من برا معلكين من الداخل. سجلوهم وجربوهم، غادي تفرحوا بهم وليداتكم. وما تنساوش ليا like الفيديو.